مفيش هولندي ما بيعرفش يعوم. الواد بيتولد من هنا بيرموه في الميه من هنا، بيتعلم السباحه قبل الكلام، وبعد كده اتعلم ركوب العجل برضه. وده يا اخوانا باركنج للعجل، نسيت حطيت عجلتي فيه من كتر العجل اللي موجود. جملة بسمعها كتير قوي: هولندا تحت سطح البحر. ايوه، يعني ايه يعني سطح البحر؟ يعني انت ايه يعني ايه الكلام؟ كلمنا عربي لو سمحت. طيب يا سيدي هبسطها لك. عارف انت في الطبيعي الارض بتبقى فوق والميه بتبقى تحت، لكن في هولندا الموضوع مختلف، الميه هي اللي فوق والارض هي اللي تحت. وانتم عارفين ايه اللي بيحصل لما الميه تبقى فوق؟ فبالك بقى لو الميه دي كتير، بحار وانهار ومحيطات، البلد هتغرق. بطاطس يا جدعان كتير قوي هنا، يعني البطاطس عندهم هنا زي العيش عندنا، بياكلوا كل حاجه بالبطاطس. في شارع دمرك ستريت ده اللي هو اهم شارع في امستردام، هتلاقي فيه 20 محل بطاطس. هو ده بقى اشهر واحد، يعني بصوا عليه طابور، ولا تقولش طابونه مثلا، طابور عيش، فاهم؟ ده ب6 يورو ونص يا جدعان. طب والله يا جدعان بتاعت المحل وما كلفتنيش يورو و20 سنت، يا بخت اللي هتتجوزني والله. وعشان تفهموا برضه انا بتكلم في ايه، بصوا الميه جنبي اهي، لكن الارض تحت والبيوت كلها تحت. الخريطه اللي قدامكم دي خريطه هولندا من 700 سنه، لكن لو قارنتها بخريطه هولندا دلوقتي هتلاقي ان اراضي هولندا زادت الاف الكيلومترات. والسبب ده لان هولندا كسبت الحرب، لكن حرب مش ضد دوله تانية، حرب ضد المحيطات والميه. هولندا دولة صغيرة في شمال أوروبا، وعشان تعرفوا قد إيه صغيرة، دي مساحة هولندا جنب سينا، ومش محتاج بقى أوريكم مساحتها جنب مصر كلها هيبقى عامل إزاي. مشهورين بالعجل، وأما أقول مشهورين بالعجل فهم فعلا ما بيستخدموش مواصلة هنا غير العجل. وده الشارع زي ما أنتم شايفين كل اللي ماشيين فيه عجل، ونادر قوي ما تلاقي عربية ماشية فيه، وهتلاقي أغلب الطرق مخصصة للدراجات والمشاة بس، أو القوارب. العربيات مهملة هنا. أكبر منتج لزهور التوليب في العالم، وأكبر منتج للألبان والجبن في أوروبا بعد ألمانيا. وتاني تعالوا نحط خريطة هولندا جنب خريطة ألمانيا كده، طب ممكن نحطها جنب خريطة فرنسا، وممكن برضه نحطها جنب خريطة السويد. دولة صغيرة جد كده يا جماعة، لكن عاملة العجب. الهولنديين مشهورين وبيتقال عليهم الطواحين الهولندية، لأن البلد مليانة طواحين. والاربع حاجات اللي انا قلتها ديت، اللي هي العجل وزهور التوليب والايه يا عم في ايه الاربع حاجات اللي انا قلتها دي، اللي هي العجل وزهور التوليب والجبن والالبان والطواحين الهوائية، كلها نتيجة لفوز هولندا بالحرب ضد المحيط. هولندا بتغرق، الدولة كلها تحت البحر. لو بصيت على هولندا من فوق من الخريطة هتلاقيها كلها أنهار وشوية أراضي مرمية كده وسط المية، والمية دي كانت بتاكل الأراضي الهولندية يوم بعد يوم وسنة بعد سنة. والهولنديين بدل ما يسيبوا الأراضي اللي المية بتاكلها ديت ويروحوا في حتة تانية ناشفة يقدروا يعيشوا فيها، لأ، الهولنديين قرروا يحاربوا. تعالوا بس نتفق على حاجة، محاربة الفيضانات والبحار والمحيطات والمية عموما وهي فوق وانت تحت حاجة مستحيلة. ودبي استعانت بمهندسين هولنديين عشان يبنوا لها جزر صناعية بدبي مثل النخيل وغيره. للدرجة دي مهندسين الدولة الصغيرة ديت هم الأفضل في العالم في أي حاجة ليها علاقة بالمية. طب إزاي فعلا هم حولوا المية دي الأراضي؟ هنا بقى الأكشن بيبتدي. في شوية حاجات بدأوا يعملوها والموضوع اتطور والتكنولوجيا اتطورت مع الزمن. أول حاجة إنهم بدأوا يبنوا سور أو سد أو حيطة كبيرة حوالين الأرض اللي عايزين يطردوا منها المية، وعلى طول السور أو الحيطة دي بدأوا يبنوا طواحين هواء. وطواحين الهواء طول ما هي بتلف كانت متوصلة تحت بتروس، التروس دي كانت بتضخ المية بره الأرض دي.
والهولنديين بدأوا يبنوا قرى ومدن جديدة ما كانتش موجودة قبل كده إطلاقاً. لحد سنة 1932 هولندا ما اكتسبتش بس قطع أراضي صغيرة، لأ دي اكتسبت آلاف الكيلومترات وقطع جديدة من الأراضي كانت أصلا تحت سطح البحر. جزء كبير دلوقتي من الدولة كان تحت البحر. بنوا حيطة أو سور عملاق وفرقوا ما بين مية البحر المالحة والمنطقة دي، جمعوا فيها كل المياه الأنهار العذبة وبقت بحيرة كبيرة فيها مياه عذبة. يعني المياه حوالينا من كل حتة وبيحاسبونا عليها كمان. وبعدين بدأوا يحولوا جزء من البحيرة دي لأراضي. الأراضي دي من كترها عملوا مقاطعة جديدة في هولندا اسمها فليفولاند. المقاطعة دي بالكامل كانت تحت المية من 100 سنة، أول مرة تظهر دلوقتي. وده مثال عملي للسور أو الحيطة أو السد اللي الهولنديين بنوه حوالين المدن بتاعتهم. انتوا متخيلين لو المكان اللي انا واقف عليه ده حصل فيه شرخ المية دي كلها هتغرق المدينة؟ والأرض اللي أنا ماشي عليها دي مش طبيعية، لأ دي مبنية بأسفلت وطوب ومعدات هندسية كاملة علشان تمنع المية دي إنها ما تجيش على القرى والمدن. بلد كاملة وأنا من ضمنها عايشين تحت رحمة ربنا وثقة المهندسين بتاعتها في إنشاء طريقة يقدروا يعيشوا بيها بعيد عن الفيضانات والمية. ده بقى ياخدنا للأربع حاجات اللي قلناهم في أول الفيديو. هنلاقي كتير من الثقافة الهولندية الحالية نتيجة لحربهم ضد المية ولأنهم حاولوا يستعيدوا أراضيهم اللي بتغرق. نبتدي مثلا بانتشار العجل هنا، لأن الأراضي مستوية، مفيش مطبات، مفيش تلال، مفيش جبال، وكمان لكثرة الجسور والكباري اللي ما بين الأنهار والمية ديت، فأسهل حاجة إنهم يستخدموها هي العجلة. أما بقى بالنسبة للجبنة والألبان فهولندا بلد مستوية مفيهاش أي تلال، وده بيسهل تربية البقر والمواشي، وكمان المية فيها في كل حتة، فسهل جدا نمو الأعشاب اللي المواشي بتستخدمها علشان تنتج الألبان دي. أما بقى بالنسبة لظهور التولب فأفضل تربة بتنمو فيها هي التربة الخليط ما بين الرملية والطينية، وزي ما قلنا تربة هولندا طينية، لكن المقاطعات الجديدة اللي هم بنوها استخدموا الرملة بكثافة عشان يعوضوا النقص اللي موجود، فبالتالي بقت أفضل تربة لتربية زهور التولب. وأما بقى بالنسبة للطواحين الهوائية فكلنا عارفين ليه، علشان يطردوا المية ويضخوها بره الأراضي اللي عايزين يعيشوا فيها. كده يبقى احنا وصلنا لآخر الفيديو، وربنا يستر والبلد ما تغرقش، لأن لو غرقت أنا ما بعرفش أعوم، بعوم كلابي كده. فما تنساش بقى تحط لنا لايك وتشترك في القناة وتعمل لي فولو على الانستجرام، تدخل تشوف فيديوهاتي القديمة. نشوفكم إن شاء الله في فيديوهات جديدة. مع السلامة.